الزبي. اه، باش يقول لي بعمرك نسمع في الصواريخ. لا لا لا، مشيت لا على جمل لا مشيت حفيان لزق. باش نوريك في عمرك 22 سنة ايش نعمل. شنو فاتني في الحياة؟ النجم، انا نقول النجم نعم. 2019 فين مكت في البوم اللي تعاون فك انت في الستاد تفرج finale contre الاهلي. قبل البول. contre الوداد. 16 انت في البول 17 وقت. توريني تبقى السلوك. اوت انت مولود. تحط لي 19 اوت زاد. قلت لك 19 اوت شنو نعمل انا وقتها في عمرك؟ هذا عيد ميلاد. فرد نهار. يتعداو الحاجات اللي توريهم لي خاطر صيف وقت. بزاف. شوف. بزاف. حطوا له في البداية بس ياك مولا في الشيء اخي زيزو، شوف لنا زيزو يا زيزو. زيزو. ما نمشي. مشي هنايا. 2019 اوت. عاد تلقاه ريقت. 19 19 معناها وقت. 19 اوت 2019. 2019 البول وقت. قاعد يشرجي برشا، ده اللي عملت عامله من هيك. ما كنتش. ايه فاهم، ما بدا يذكر. اوه ظهر هناك. بالله يتعداو ولا ما يتعداو؟ السقيفة العربي، وقتها نخدم في السقيفة العربي. اي. نخدم في السقيفة العربي مع صبري خويا. في عقلية فيها عجبية. تفرج انا في 2019 الراب هناك. لا. تليفوني تنيك 26 اوت 2019. هذا ليك وقت التاكسي جماعي. يا واحد اخر يا. ونخدم وقتها في الواعد، نخدم فكا متاع الزب، نخدم فكا متاع السونو. تو عندي numéro الواجيس. والله. نكلموه نقولوا له التليفون من الاخر عام. اوه تفرج الكوبي 2019. Impossible. والله impossible. والله ما صدقش يلعب فيفا 19. الشيف جو. نخدم راي comptoiriste. يا. في السقيفة العربي تفرج نايك انتستر نعمل. يا. شوف لنا خدمه في السوق العربي. والله قسما بالله نخدم في السقيفة العربي وقت نسطر نايك في الكافتيج يا. تعلم منك تتستر كابتن. يا ريت ندادك. ريت نديدك بالرسمي. نخدم في السقيفة العربي نايك ولا ما يمين. فرحتش كي ريتو كيكه 2019. ليه فرحت شويه؟ فرحت شويه. والله. كيف يعني لازم خلينا نتكا. برجاوي هاد يرجع يتفقد ديما. ديما. زبور هذا. سقيفة العربي وقت خدمت serveur طيحوا لي قدري والله مريال تو ما نسيش. impossible. والله نبزتني حقرتني. مش نتاع خوك. ايه هو restaurant خويا ما نخدم serveur شنو نعمل؟ حقرتني وقت. زيد شنو تقول لها كيف تتفرج فينا؟ ربي يهديك نقول. صنعتك هي تنجم. آه. كان سبب. انا نخدم les entrées هذوما. يا. حضرها. كمل لك كعبة زيتون يا سلام. طيبت عجة في الليل. هذيك عجة ولا؟ لحظة شو تو شو القصة شو؟ لا، مش عجة، عملت مقرون. ناس. إيه انا طيبتها. كنت مغروم ما بالطبخ. ياك طيب. في ما نخدم في ال restaurant هيك يا سيدي. يعني ايوه. ايوه خدمت serveur حقرتني صاحبي لبستني يا سيدي. زي حقرة الرجال يقول لك. وانا لابس شاشية فرحان هيك ودنجري والله نذكرها كيما تو الفوق قاعدة اول ما تطلع الدروج. والله اول ما تطلع تذكرها. الدروج. في اللاك هذا. تذكرها في اللاك دو. اول ما تطلع الدروج نتاع سقيفة العربي. انت دخلت لها سقيفة العربي. تطلع الدروج. الطاولة الأولانية ليه الطاولة الثانية اللي مع قريبة للتواليت على اليمين. مراة وزوز رجال يخدموا مع بعض. كليت فيها سقيفة العربي période stage في انا نعرفها. حتى انا كليت فيها. وبعد بعد ما كان ودي تكتي عسرا. كيس. تكتيع bro، نخدم plongeur و serveur. ولا. معناتها ريت bro، تجي طاوله، معناتها يقعدوا العباد، نجي نظفها وتراجع. فوق ولوطه، قسما بالله وحدي فوق ولوطه. سلام خويا، مرحبا بك، شو فما؟ تاكل حاجه؟ شو عندكم؟ تاخذ. شو عندكم؟ يقول لي اصعب سؤال. والله عندنا ال menu du jour، تاك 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 تاك، سواء ب 14 دينار ولا قديه، وعندنا مقارنة عجج، صحن تونسي، كذا كذا كذا. فماش منو. نجيب لك tout de suite menu، اما حشيتولي هكا، ضيعت لي وقت. فما entrée. donc نتعدى للطاوله اللي بجنبك اللي راهم قاعد. المشكل وين باش تعدى الطاولة بجنبك؟ فما طاولة شكون قام، لازمتني نديباراسيه. نمشي للطاوله نديباراسيه هنيك، وتتمسخ بالمرق يديك وفتفيت ويعد ومرق وكروفيت تطيح وفوضى، وتبدا تشد فك الفراق تحطهم مع بعضهم وتلمد ال poubelle وتحطها وتنظفها والله، وتهبط بيهم اللوطه. ولازمك تتذكر ال commande اللي خديتها من الطاولة الواحد، تحط ذاك اللي لميته وتمشي تلانسي ال commande: اعطيني عجة مرقاز، تقولها و entrée، تجبد l'entrée، تبداو حاضرين les entrées، خاطر ما كنتش نخدم في comptoir. تجبد les entrées وتثبت خبز. سبت خبز ولا تحط فيه فوق زوز couverts ولا couvert انت والعافية، تطلع له direct. ليه جو كنت عامل جو، تطلع تك تعطيه، هاي تقول لهم يحضروا، تك تتعدى الطاولة اللي من بعدها، تديباراسي، تاخذ commande وتهبط ونايك تلك عندي كذا. واحد يتذكر برسمك جازوز، اش عندكم جازوز؟ خويا سامحني بالله ما ادري شنيا، تك وتهبط وتطلع وتهز commande. جوج ما صاحبي جوج. بزتك. نبزتني خاطر وقتها كمانديت عجة كان صدقني ربي وغلطوا لها، عديت عجة مرقيس، عديت عجة مرقيس وغلطوا لها في عجة سكالوب. بديت تاكل من العجة سكالوب، كليت منها، بعد عيطت لي قالت لي باش قلت لك انا عجة مرقيز ودرا شنية وكذا ومش مع غير درا شنية ونحب عجة مرقيز. قلت لها انا قلت لها نعاودها لك، نذكرها كيما تا، قلت لها نعاودها لك. قالت انا باش نقعد نستنى انا بالك شي قاعدة ما عندي ما نعمل. نكتب العج. هادي مالا درا شنية ما يركزوش وكي بدي وليه حتى بعد ما نبزتني. قاعد تحكي في ال phone. قاعد تحكي في ال phone هيك، وانا امنيتي عرفت وجهي وقتها يتنحى. تمتم. يا اخي علي، انت طب باش تراها مرة بركة في حياتك، donc خلي. ما ماكش فاهم، 2019 بابا الغالي، عمري وقتها بالضبط 22 عام كما كنا نحكي، فهمتني؟ normalement واعي. عمري 21 22، معناتها bro ترى في restaurant يغلي هكا، راه restaurant يغلي وعبيد وتك، معناتها عرفت كنت ناكلها امها تحشيلك يا خويا. اما جاو من بعد خويا يا مو. اخو يتشتش. صح، راك تشوف على عينيك. يتشتش خاطر مبلول. شنو المبلول يا مصطفى؟ شوي حطوا على الغاز هذا بلي شو نتشتش، هاو نتشتش خاطر حطيت شوف الفحم قديش هكا. هي طلوع هي عمرت شيشة جوهر. برشا في الفحم. هيك ومن بعد اما ازبر حاجة كي حطني في ال comptoir زاد. فرعون. ماشي، هذا هي شيشة. فرعون. في الميرسي في ال comptoir خويا جوز في ال comptoir بابا الغالي. yes. yes، في ال comptoir تبدا قاعد، comptoir تبدا قاعد تحضر نيك، لازمك تحضر اقل حاجة 20 entrées. وجوكم. امك حورية سلطة مشوية وهريس ضريبة زيت زيتون، لا ما غير تون، تزينها بكعبتين زيت زيتون اخر، تعمل زيتون خضراء كحلة et cetera. si معناتها لازم تعمل هكا تك تك. تك تك، تحضرهم هذوكم 20، خاطر نحن نبداو نسربيو ل 11 ونص سقيفة العربي، نبداو نسربيو ل 11 ونص، فهمتني؟ نبدا ورا ال comptoir نبدا ونحضر ال couverts، نحضر نيك ممكن 100 كعبه couverts، تلفهم، لازم تحضرهم الكل باش العباد تيك تاك في جرة بعض، خاطر بعد couvert يمشي تغسل يعاود، ساعات يبدا restaurant بلع، لازم ال couvert يعاود يخرج بالوقت. وين تبدا ورا الخدمة ورا ال comptoir زبوره ياسر. جاك واحد عنده صحن تونسي، جيتني انت تحب صحن تونسي، ساعات اللي يحب صحن تونسي يبدا على روحه، donc يعطيني ال serveur يقول لي صحن تونسي، زوز صحن تونسي، واحد double عظمه، تك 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 نخدموا له زوز صحن تونسي double عظمه ضريبة تل زيت زيتونه، جي قام حاضرين يسرح يهز. ساعات يجيني عندي هو يقول لي شي تحط فيه صحن تونسي، تبدا تعمل له فكا الشو، نحط لك بابا حار ولا مش حار؟ تك اي شوية كذا، اي بابا كذا عظمه ولا زوز، يقول لي يبدا يمهمس، ساعات اعمل عظمتين يجيك مشخشخ. حط عظمتين، قلنا عمبولي فساد، تاك تحط له عظمتين، ها والتن والله الزبور هذاك مش normal. يك تعطيك صحن تونسي الزبك راك الشيخ يبدا ال client. ومن بعد فما حاجة اخرى ورايا الكوجينه، فما شباك في الكوجينه، الكوجينه يخرجوا منها les plats، يخرج منها كل شيء. انت كي تخرج عجة انا اللي نحط فوقها البصل ونعمل فوقها رشه بصل ومعدنوس. زينه. والا يخرج plat انا نحط له ال garniture نتاعو، كالهريسه وسلطة مشوية ذاك نحطهم له. جو والله جو خدمة comptoir، الجازوز انا نمدو، الماء انا نمدو، فهمت؟ وعندنا ماكينة متاع قهوه، اما مش ديما نعصروا القهوه، خاطر الواحد كي ياخذ قهوة يحلق لك يقعد يركش. donc زبوره وينك عاصم؟ معلم. ما وصلتش المعون ولا؟ ليه معون؟ فما مراة تغسل في المعون، مراة تغسل في المعون الداخل، الداخل الكوجينه فيها tout ce qui est كوجينه، غسلين معون كذا. انا كنت حاجات كبار. انا comptoir نتاعي عندي les garnitures، عندي اصحنه تونسي، كفتاجي كي يخرج زيدونا الهريسه ونحط له ذريبه، فهمتي كذا معدنوس فريت. لا الفريت مش عندي، يجيني فريت من داخل. عندي كان سلطة مشويه، سلطة خضراء، بصل، زيت زيتونه، طن، هذيك الكل، فهمت؟ اما جو والله جو. حاجة serveur تكتيع، لازم عندك مخ. serveur تكتيع. وسع بال. وسع بال ودهك bro يا bro، كدروج تقعد طالع هابط، ساعات يتيح كاس يتكسر، ساعات طيح حاجه، ساعات تبزع حاجه، ساعات تزلق، ساعات سبحان الله تتدعثر، ساعات تنسى commande، ساعات تجي تعدي commande مخك يحكي لك اللي هي مقرونة هناك bolognaise، اما هي تطلع قالت لك مقرونة puttanesca. ساعات مخك تبدا غالب بزاف. وانت تبدا طالع الاخر يقول لك يا جازوزه، الاخر زيدني دبوزه ماء، فهمتي؟ والمشكلة وين؟ شنيا؟ لازمك بعد انت تمشي تقول له هذا ايش عنده معناها. تعاود تهز وتعاود تذكر الاول شكون. صحيح، خاطر ال client كي يهبط باش يخلص من بعد يبدا صبري خويا على الكاسه ولا شكون يبدا على الكاسه يقول لي ايش عنده هذا؟ يا سيدي مين نعرف انا، سي سربتنا هيك بعد 6 اتواب. يقول له انت ايش عندك؟ ينسى ساعات ال client، يقول له مقرونة، يقول له عجه، ما ينسى قديم دبوزه ماء، ثلاثة جازوز، ينسى سبحان الله نجم ينسى. ما normalement انت تابيهم وتمشي الكوجينه directe. ماني ما نحب نخدم هيلو تك تابي هيلو. يسكر سي. تمبريما في الكوجينه directe، نعرف نعمل. اما جو والله خدمة restaurant، يبداو عباد زبابر يخدموا معاك في restaurant، والله جو. بتعرف شكون خدم معنا؟ بلال حبورية، قصي صاحب بلال، الياس خديم الله، خدموا كل سيرفرات هذا في سقيف. زبورة زبورة يس. ونعطيك معلومة ما تعرفهاش، ما تكون تعرفها اخويا. الماكلة ما تطيش. في restaurant تاع خويا الماكلة ما تطيش خويا. انت كليت مقرون. و quantité مقرونة راه تجي، كي تهبط مقرونة bolognaise quantité، ال client ياكل منها ويخلي، يخلي ساعات شطر، ساعات ربع، برشا يكملوها. اما كي تبدا مرات ساعات عبيت تشتهي، فهمت؟ ياكل منها شوية ويشبع يقص. bro مقرونة تبدا نظيفة جوها باهي معناها، فهمت؟ من بعد فما شكون اللي يروح بها يخليها عشاء، فما بعض شكون يسخنها، ساعات يتعدى فما برشا عباد يتعداو في ال restaurant عقاب اخر النهار، يعرفوا ال restaurant هذاك. par exemple نحن نسكروا ال4، السلعة توفى خاطر يعرف يبدا واحد يبدا قليل ولا كذا، يعرف ال restaurant ذاك يسكر ال4، ديما يتعدى، فهمت؟ يقول لك اعطيني بلي كان فما حاجه، ما تطيش خاطرها نظيفة معناها. هكا ولا هكا باش تفسد يعني. هذه نظيفة bro، معناتها يعني باش يبزق فيها هو كلي منها فركيتها نظيفة وخليها. تجي طيش مقرونة كلها bolognaise، كلها لحم مفروم ومطايبه وجوها باهي، الطيش كون شي ساعات تبدا هكا شويه، فهمت؟ إيه فكرة لكن يطبقوها الناس الكل. تدي الزبي عاملينها، فما واحدين عاملينها لبرا، نسيت، فما واحدين عاملينها لبرا كي يخلي client اشتر ماكله نظيفة من بعد يبيعوها ب 1 دولار ولا حكاية هكا، نسيت الحقيقه. ما تطيش معناتها الحقيقة. انا الحقيقة نيك كان ماكله نظيفه، معناتها انت شنو خذيت par exemple؟ مقرونة. خذيت مقرونة sauce blanche بلومه زيد، اش قال؟ راه يعطيك صحن صحن. كملت كليت وشطر صحن مزيان بالجبن بالويع باش تجي طيشو direct poubelle بال escalope. طيب. والله بالاسكالوب تجي تقلبوا هكا في ال poubelle. ناكلوا. نيكو في ال comptoir الزبي بين صحن التونسي والتونسي نعمل مغرفة زي. الحمد لله والشكر لله. هاكا قالك في الخليج هكاكا يلموا ويصدقوا به. ماكلة نظيف. باهية باهية الحقيقة. قاعدين بعد في اليوتيوب story time جوبا في نحل restaurant، امنيتي نحل restaurant سميه الشبيبة الطيب. نيك نيك تجيب عندك ليه يا زلمة. والله. تعالي سؤال. آه. كي قلت انت الشبيبة الطيب مازالت متواصلة؟ خويا انا عندي جميعة ونجي كان السباتو مازال نكملوا فيها. sinon sinon رابح معنا لهادي الليلة. فتاك نجي نعملوا زبيلة سبا نعملوا vote ومبروك عليه اللي يربح. مريك je suis pour. باس بصير بحزز ومصطفى يعني بصير بحزز. هذاك مش باش يربح عزايز وحده على الكفتاجي الجميل يا عم. الباركيت انا. ساعة قال حاشين ما مش يربح عزيز وحده على الكفتيجي، عزيز قد كفتيجي؟ قد كفتاجي عنده كفتاجي جميل. صار انت قد كفتاجي. ما نقولش بيه خايب. في بالك اخر حاجة يا فلاجي وقديت السلاطة. خوك الباركيت. بركات كاسحين على في بالكيت ماني معاه زاد قلتها وحدك عاد شنو تو؟ ها؟ شو عملت؟ دوين مو كان قلت لك حط القطة ما جاش بيه ها؟ impossible. ها؟ عندنا شكون من الشبيبة déjà خلط اليوم البرازيل. لا لا لا. صورة حصرية من البرازيل. لا لا لا. اه يا صح صح صح. والله وصلوا. عندي شبيبة سؤال. تكزيستي. عندي سؤال. بابا. كيفاش في ال décalage horaire؟ هذه الوقت في البرازيل. بالرسمي. سؤال يعني فهمت. تصور 7 سوايع ولا 6. تو 11 تاع الليل. في البرازيل. كيف يرغب؟ حتى شيء. حتى شيء. العذاري حق كبيرة هاي. قريب المعاد والوقت. صادقين. شو 11 تاع ظل عندهم PM هذيك. PM هاي. PM. عندهم ل 11 PM تو ما PM. 3 معناتها ناحية 3 4 سوايع. ليه هو ال PM في الليل و AM الصباح ولا كيفاش؟ PM شو AM. AM. AM after midnight. PM. PM. post. لا. post midnight قبل midnight. في بالي pre midnight. ليه post؟ ناخذ قول لك post workout. فرنسي. هنا نوعت. نوعك. خاطر تو لا فرق بيناتهم هاني ولا في لا؟ ساو AM باولو. PM. غالي في ساو باولو احنا ناس في ساو باولو. مصطفى. برا بالحق برا. سمعت انا عندي ليه. شنو programme ك انت؟ méridien مش midnight. هادي قال لك méridien. امورها. post بعد. خويا. post بعد. ايه ليه ايه ليه لخصها؟ مش قال لك نرقد في ال AM ونقوم قبل ال PM. post يا مصطفى. معناها نرقد في التو من 3 ل 5 يرقد في 9. وانت جبري كان مضيع فيها مستر اخير ما تلوش. ويقوم قبل ال PM قبل ما الساعة بتاع PM. بري صحيح. خلي خلي. خويا الغالي وينك؟ راني معاك، شنو اخبار؟ كل شيء مريض؟ مريق لو زيزو يغسل في الماعون. نستنى شوية نتحقق باينك نتبع الماتش. تحكي على زيزو ولا على شكون بالضبط في الماتش هذا؟ زيزو صاحبنا يغسل في الماعون قاعد. توا شنو تحب نجيب لك اخر تطورات الماتش؟ اسمعني ايش معناها AM و PM بال abbreviation معناتها ايش معناتها؟ ظاهرة سهلة كورة. إذا تحكي على أحمد سيد زيزو ما لقيتش ماتش مباشر بالوصف هذا باش نكتب في النتيجة الحالية. آخر معلومة عندي إنه زيزو يلعب مع الأهلي المصري وعندهم ماتش ودي ضد برشلونة اليوم 19 أوت 2026. إذا تحب آخر نتيجة مباشرة يا شاتشوت يا شاتشوت شاتشوت شاتشوت. إيه شنو؟ استهدى بالله يا اخوي. حاضر ماني معاك خوي. شنو بالضبط ما فهمتش؟ عندي سؤال. عندي سؤال. قول. ماشي. ايش معناها AM و PM بالتوقيت؟ ايش معناها؟ نستنى شوية. اذا تقصد AM و PM في التوقيت، AM معناتها من منتصف الليل 12 حتى 11:59 صباحا، و PM من 12 الظهر حتى 11:59 ليلا. كان عندك ساعة وتقول لي الوقت قداش. باهي، AM، AM اش معناتها ال A وش معناها ال M؟ نخمم شوية. أي ال A اختصار لكلمة لاتينية ante meridiem، معناتها قبل الظهر، وال PM post meridiem، بعد الظهر. Ante مش after. Afternoon. اه، فهمتك توا. بعد الظهر، ال PM تبدا من 12 متاع الظهر. معناتها post و ante ولا شنو؟ Post meridiem. باللغة اللاتينية قال. اكيد. Afternoon و before noon. Before noon. Noon noon. Avant-midi، après-midi. Méridi. برا برا، شنو هي مصطفى شي ما مزدك. بعد مشي فيه، ما نعرف. هاي مصطفى. برا برا. مازلت نحب نقعد انا. ما تفيق، لا لا. ما عجبكش. اما تفيق، اما بعد تفيق. Post، انا post صحيحه. يلا. وانت على خير. اه صحيحه. على خير. وعلى خير. على خير. على عسايس خير. يا بني. عسايس. على خير. مون. اه. جيب كرسي ويش. كيف أقدر؟ باش نلعبوا لعب. نعم. ما خلينا نمشي نور. برا. فيها ربح. لا لا. هي. خلينا نمشي نور. مش تفيق راه غدوه مع زي. توفيق توفيق، شو يهمك في الزبدة؟ توفيق. وياك سمعت نفيق عزيز، ما تقليش راه تحشيول. مش تفيقني انا بعد فيق عزاز. باش تفيقني انت قبل. عليه الزبدة. خاطر عزيز تعب عيد ميلاده. عندي اخبار. اه. يا عسايس. مسكين. عسايس. يا عزيز. عيط المونة ويش، عندي خبر مهم. عندنا لعبه. لا لا، عندي خبر مهم. اه. وينو نونا؟ الاخبار. كي يجي مونا. اه. مو يجي في الدخان. ولا كو عطار. ولا الزبي بلوعه نتاع. انا البندورة الخضراء. مزروعة بين الخضرة. ليه مزرعة بين الخضرة؟ تاكل مني وما تشبع وتصير خدودك حمراء. وتصير خدودك حمرا، يا منى جيب الجمرة. باهي. اه يا اخوي. امشي قول. عندي خبر. هاي. الناس الكل تركز معايا عادي. زيزو يجي. OK، اسمع فيه. اسمع فينا يا اسمع. حاجة رقم واحد، بإذن الله الواحد الأحد، خوكم القوباوي قاصد ربي المدينة ريو دي جانيرو برازيل يوم 20 على الساعة 6 عشية. اه، 20 صار مش 21. لا، le 20 نقصد ربي. معناتها غدوه باش تروح الدار. الستة ليه باش راح نسلم على دارنا ونجي. اه. باهي، انا حاجتي انا باش نعمل IRL كالعادة، تاخذوني يوتيوب. ال IRL باش يبدا من هنا حتى نوصل المطار. اول ما ندخل مكا باب الرحيل ولا باب الذهاب يتقص l'IRL، نرجع بعد الديوان، نقعد حتى لين نطلع في الطيارة. نطلع في الطيارة، تاخذوا انتوما لهنا ساعة ونص حتى نخلط ان شاء الله الروم. خلطت الروم، نعاود ناخذ IRL، escale في روما 3 سوايع. نطلع في الطيارة في روما ان شاء الله باذن الواحد الاحد، كان فما connexion باهية انا ركبت فيها قبل Air Italia، فيها انترنت، ما نعرفش تلايفي ولا كانت live. يخوضوني نص الطيارة شويه، خاطر 12 ساعة ال vol. لازمتني خذوني شوي، فهمتي؟ بكش ندخل تواليت نحل شي live ولا، فهمتي، ولا نشوفوا بلاصة من تالي اخر الطيار. Sinon انتوما هاكم هون، المطالب انكم تركشوا هون. اللي يحب يروح يروح، مانيش ما مطالبين باش يبداو 12 هوني ولا 8 ولا 7 ولا 6 عباد. انتوما الأربعة الخمسة plutôt تفيها، زيزو بطبيعته يخدم، يروح يجي. اللي يقعد هوني، اللي يحب يروح يروح، اما المفيد يقعدوا ديما زوز هوني fixe، تفهموا في بعضكم معناها. اللي ما عندي سؤال. تفضل. اللي يروح حتى ما يبقاش برشا قول لي توني. تفهموا في ايش بعضكم. انت؟ يا مو يا مو يا احكي مو. معي مثال. يا مو. كذا والله لا كسبت هو. عليك تشنج عليك. خاطر هو اسمع داني خليفة. ارخف يا ولدي، ارخف اعصابك. ليه سامحني، ما قلت شيء. يا ولدي. ما قلت شيء. اشك على راس الزبي. انت اسمع، هو الشيخ. يسكت عصبك، شبيك الزبي؟ عندك ما ما حاجة. فهمتش حتى انا، قلت له قول لي انا طول، خاطر انا هو اللي باش نروح. يا ولدي باش تفهموا. نروح وباش نرجع. يا ولدي تفهموا في بعض. شيء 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 شيء. شنو الحاجة اللي تحب عليها؟ تفهموا في بعضكم، تفهموا في بعض. روح عزوز ومعاه مصطفى، يقعد عزيز. عزيز ومنى باش يقعدوا قالوا. رجع. كان يحبوا يروحوا تنبدلوا. رجع عزوز. اما انا كان هون. رجع، تحبوا تقعدوا ثلاثة اقعدوا، ما امور. في بالي. عزيز يحب يروح، عنده موضوع، يطل على داره ويحب يركش ليلة، يتفرهد، يرتاح شوية، يبدل وجوه، يمشي الحومة يقهوى في الويزة، خليه يروح. إيه، صحيح، طب ليه؟ المفيد زوز هون. ما حق. علاش تولد يا عزوز؟ يا ودي انا هو يا ودي يقص على راس، يقص على راس زبي. لحظه. استغفر الله العظيم. شنو يستغفر الشواطن قدامك؟ ليه؟ خاطر هو قال جولة ما تقالش. يا ودي يصعصب على الزبي. اسكت. coupé نيك، تفضل. الله يكون في عونك. ايش الله رسول الله، تعديت من بكري كان 5 وخمسة مسكر 5. لاباس؟ والله نعم بالبلاش. هذه هي الحاجة الوحيدة. سيد لويز سكرت. ليه لقيتها؟ ليه قد مسكرة، فيها قاعد ده؟ قد فيها، اما ليه من بعد لقيتها محلولة وانا جاي. قاعد وقاعد. بيه remarque اخت حافظونا على الدار، خلي لكم تكماندي خويا، تحافظونا على على ال commande. على الكمانديات الزبي، باش خليكم تكماندي. كيف كيف القضية، شنو هي اخر الزبي كاو ما يجي حد للدار بخلاف العباد اللي نعرفوهم كابتين وكاو فكاو خويا، فما اي حاجة كلمون، اللي يحب يعمل حاجة يكلم، يعلمني معناها. نجم نعمل حفلة. امي مسافرة وحجوبه مسافرة وهعمل حفلة. فهمت، انا ومنى باش نعملوا pool party بنيت لي يا ودي، انا نقول لك من تو. لا. بنيت لي. لا. كلمني قبل. ما عندناش نحن في الدار هذيا بالرسمي كلي بالضبط. يعني قلت لك يرحم والديك. حاجتين. مش كالوخ دخل لي ب capuche ونعرف عمل هذاك ونعرفه. ليه سيف تو سيف. capuche تدخل ولا بظليله وزبي وببلوزه زعما بودا داخل ها. ولا بسلكه. بعد تطلع هودا مش بودا. شكون عنده سؤال؟ ليه انا عندي سؤال. تفضل. لحظة. يعني بسؤال تفهمهم. وكانوا في ال live في البرازيل، يدي ال live يوفى وقت ما يوفى، وفي ال live نسلم عليكم، نبوسكم، نحييكم، نعمل لكم كعبة جومينا ساي تاع جبابنا، نبعث لكم برشا قلوب وحب، ونتقابلوا ان شاء الله في live ويت كالعادة. وكا خويا ذي وجمعة تتعدى تك تك، يدي يعيشوا هناك ونيكوا الحالة. installer والعبوا العاب. sûr عيشوا نيكو الحال. لا نيكو الحالة برا من دار عم محسن. تحب تيك الحالة في الزنقة هذه؟ ما قصديش هكاك، مش هي. مالا. يا زيزو تسمع؟ وكا خويا اللي واحد فما موضوع اعلموا زبي رجاء. جاوبنا. هلا. جاوبكم موجود يعني. هلا. وكا وكالعادة ناخذوا بعضنا تاك تاك. انا اعطيتكم ال signal، ديما حاولوا كونوا joignables معناها. كا؟ واضح واضح. يا هو فاتني. هذه هي الحكاية، فما سؤال فما اني موجود. يا عزوز. عندي انا حاجة. يسأل. شنية توصيو من البرازيل؟ انا نستنى في شنو توصيو رقبة زبي سداد. شنو تحب deux pièces زبور كم تاع البرازيل يعني؟ زوايز شنو؟ برازيليين. زوايز برازيليات معناتها أربعة معناها هذوما. أربعة. خاطر هي ticket والحبش خلو بتاعها ticket. شنو توصيو من قد ايه البرازيل؟ ال budget max؟ مريول برازيل من البرازيل. كاشكول ساو باولو، مريول سانتوس. فهمتي؟ سانتوس. خلعة متاع الفافيلا. لا عندي الخلعة. مريول مكسيك. توزب. ماكش تعدى على المكسيك. خموا في عقلكم. الولاد باب تحب باب. الولاد كي جيتوا بلاصتنا شنو توصيو؟ سلام سلام خويا. اقترحوا علينا مريول الولاد. البرسا. من البرازيل. مريول رافيني. فهمتي؟ اعطيني كالزبيبة جزاك الله خير. وكا خويا هذه هو. مريول فيني ليه لا. هات عليه. مريول فلامينغو. مريول فلامينكو جو كبير تاي قدير. ايه. كي نبدا قدام نصبه نتاع مريم ولا كون كلب. نصبة اللي نحبها من store officiel. شبيه شبيه بابا، كل يوم تمشي البرازيل انت. store officiel عاصمة، ما عنديش مريول فلامينكو صحيح يعني. اي تو ناخذ وين؟ تعرف قد ايه مريول فلامينكو صحيح؟ الاحمر والاكحل. 400 دينار. خسارة فيا 400 دينار. خسارة كبيرة سيدي. في وجهي قلت لي. يا خسارة في انا. 3 و10 دقائق قلت لي. تحب نعاود لك مع 3 و4؟ لا لا بريد. قال لي سخايب وابو فله يزيد. ليه كيك تمسك على بولوسيس. تحب شطاير؟ نلعبوا بما كان لعبة. ما عندهم قهاوي باهيين. هكا. أوه، جيب لنا كان تحب شطاير كلمني جيب لنا خويا. قهوة قهوة. مثلا نقول لك وقت باش تهبط الحلقة نتاعي مسجون في الغرب. هروب ماكر من بعد. قهوة قهوة. عندك ثلاثة حاجات: مسجون في الغربة، لا تبدا قبل أمن المطارات، مسجون في الغربة، وبعد هروب ماكر، ومن بعد تلقاني مقطع من سيد. مش املت قبل نيمار. هنا نيمار قبل جمهورك. ليه impossible، الحل الوحيد شو نسال نقاب صعيبة الزد. ادريانو ادريانو. نكلم لك روبرتو. ادريانو في بالي ما يقابلوهوش. المراة اللي عرس بها عمل معها contact. كلم لك روبرتو كارلوس، كلم لك رونالدينيو، ويكلم لك نيمار. واو البرازيل معروفة بالقهوة برا. إيه، يعني باكو بن ولا جيب لنا زوز. باكو جيب لنا قهوة. معناتها الزب يا ماشي البرازيل كل دوسيت قهوة. اكلبونا كان تاع الحيوان اللي اخراها برلك والله. منى اعطيه حايده، اعطيه بن ديالي. والله. حب الدياري. هذه لك لازمتها واحد هذيك. قهوة قهوة. هو موضوع يا اخي. عبز. ان شاء الله هنا باش نصور vlog والناصر باش يصور ال live. اسمعني، اللي انت تردحش انت والناس على اللاس. شنو هي بتاع الناصر؟ ياخذوا عليك واحنا ناخذوا عليك وانت تاخذ عليك ثلاثة. يعني مانيش ناخو عليك في اللي قلته الكل. بقيت نوم عزيز. Frère Jacques، frère Jacques. ايوه. يا مصطفى. اخي يزمي باش خاطر لك بولتك ولا شو. والله، والله، والله. امشي يزم. شو تشيش؟ وعزوش نتوسم برازيل. قهوة. مون. مش قهوة اللي في مخ. بن انا بن. قهوة أخرى. شو تحب القهوة؟ قهوة برازيلية. وبورتكلي كرابو. والله كي لقيت كرابونات رخاص تنكل بس عليك ولا- بتقوى قديم مرة سافر، شو نقول لك؟ شو تحب؟ تحب كرابون؟ ديما نقول له سافر. إيه، مريول البرازيل تعرف. انا عندي حاجة اخرى بخلاف البن. مريول رافيني. بخلاف بخلاف البن. جواندوي. ناجح مريول رافيني. كراب. جيبوا والله جيبوا لا، نتاع ما عنديش وزعكة. جيبوا نتاع خوليو سيزار. زعكة زعكة ما بين. عنديش قولها. قولها ما مثال. عنديش كرابون. ما تحشمش يا مولى. وما عنديش جو. نيكم وهم 10 كهو 10 دوك. دي مونا جيب له كالعادة. حسها شمها مع العشرة قال مش معناتها مونا اسمع، بون وكرابون. جيب له فاب. كرابونية، جيب له فاب. كرابونية. جيب لي من قد تلبس. قول. قد تلبس. نقول 44. ليه اكبر taille في البرازيل 43 ونص. لا لا طيب قريح 45. 42 في 42 اي. نكوروا حفاية في البرازيل. فماش هو 42. يا خالد ما كنتش تجيب 45. نكلمك سوا ونيكم تختار وانت على ذوقك. يا باي ومعاه جو. ومعاه جو. وباكو بن. وباكو سكم بنش حطوا لك فيه شعب. ماشي با ولا با. بابا هذيك ولات كالعادة. ظهر لي مونا في باله باش ياخذ الكادوات تاعنا الكل. لا البن ما عندك انت البن. ليه عندي انا مريول رافيني تاع البرازيل. ما لا. نيكمك. اوه هناك تمص عين جيب عين جيب عين. شبيك؟ حيت نيك والله رجعت لي هون هناك. مش بيك. توما شبيبة توصيف شي حاجة من البرازيل. حاسس. حزم البرازيل. هو انا لا انا نعرف شنو يوصي مليون. لازمك تبدل اغنية الساب من البرازيل. déjà فما ساب فيك. أوه، 25. بيه باش نقول لكم scoop لجماعة ال live. نخمم نيك فازا أنا نيك تريسيت. لا لا نيك يا تريسيت يا نعمل صبغات خفيف تاع البرازيل. ليه مش خفيف هكا الباهين هذوك. حجم حكيم الداليمه. ليه ليه؟ نجم تعمل لي تصويره هكا وتردني بالتريسات. آه. ChatGPT عملها. يعمل. قول له ها صورني شد. لا لا. تريسات صفر ولا؟ تريسات gris. تي على ال contenu. لا راسك شوي، هذه خاطيني يعني. نزيدك شوي. الصورة اللي بعثتها لك بالله تنجم ترد قصة الشعر متاعي تعمل لي des tresses. دقيقة واحدة برك، أكيد نجم. عاود ابعث لي الصورة توا ونبدل لك القصة إلى dreads مع الحفاظ على ملامح وشك قدر الإمكان. وإذا عندك style معين لل dreads اللي تحبهم قل عليه. قال لك dreads، قال لك dreads ماهوش نفسهم تريسي. نفسه. ليه؟ نفسهم، واحدة بالفرنسية واحدة بال anglais. عندك زوز اختيارات: dreads كلاسيكية اللي هي خصل ملفوفة ومنظمة، أو free form dreads اللي هي أكثر عفوية وتكبر بشكل طبيعي شوية، أقل ترتيبا. شولكش هذا السيلفي قدام أرفقته، وعلى حسب شكل وشك وقصة شعرك الحالية ال dreads ينجموا يجيك باهي. أنصحك كل بال medium extension. dreadlocks. عمل لي حاجة بدل. توا نفضلها لك dreads متوسطة مع low fade على الجنبين، ونخلي الشنب واللحية كيف ما هي باش يطلع look مرتب ويليق بملامح وجهك. باهي عمل إذا هاي. تحب style كي dreads ترافيس سكوت او سنترال سي ولا اي style اخر قول لي عليه ونطبق. اي style اخر خويا اعملها. قل عمل لي انه وعد. اي style اخر باهي عندي. شنو رايك مثلا في dreads خفيفة بطول متوسط مع messy part نظيف؟ اعملها هي، اعطيني وريني حاجة، وريني result direct. دقيقة واحدة برك نعملها لك. ما نجمش نبدل الصورة مباشرة هنا، بس هذا وصف تقدر تستعمله في أي أداة توليد صور أو تعديل. Replace the hairstyle with برا عصبان هذا، برا عصب. صور روحك، صور روحك، صور روحك، تعال نعمل هيك. صور روحك من فوق. خلي بين شوي. شعرك، خلي هبط راسك شوي. هبط راسك شوي. بابس تليفون. هبط واحد أخرى، هبط. ابعد ابعد. يا ودي انت يا كي سامي. تنزل هكا. لا لا، تليفون فيه مشكل. مية مية، ما هو جيميناي. صار جيميناي. ليه برا تخلد معروس. هي ما تشتري. مش تركب انت ولا مش تعمل شعرك كويس؟ ما نعرفش. خاطر تعمل شعرك يجيك قصار على الاخر، لازم شعر طويل برشا. نفس لك حبيبي. لازمك تعمل اكستنسيونات. خايبة خايبة هذيك اللي بعثتها خايبة، والا كيما رافينيا ولا نعطيها خويا. بالترابس. ليه؟ كندريك لامار. اصفر صفوري. هو اصفر صفوري. وكان تصبغوا gris. يا gris مش برازيل. برازيل برازيل. هاك. البرازيل gris شنو؟ هاي شوف، وريني راسي، نحب نرى بوجهي. بوجهك. تليفون يصور. ياك. تصور. هادي سايب لي شنو؟ خدمة في واحد. قاعد يخت. يعطيك prompt. بالله هو. خرج له راسك العسكر. ليه خايبة؟ دخول جمهور بتاع basket. ليه خايبة؟ ها. شوية، تعال شوية. نكتب لك، تعال نكتب. مش منيكة الزب. قريبة قريبة للواقع. ايش خايبة يا زلمة؟ زي yes. ها؟ حطها مستصبح كتير. باهي هذاك. هي ما نحبش هكا الخط l'autoroute الزبي هذاك. لازم هذاك لازم. لا لا مصطفى، لا مش لازم. انا خط. ما يتنجم هذا خط. Airline. هذا ما هو. عندوش منه هو ال airline، donc ما يخلصش. اي مش باش يتعمل له اصلا. بيعملونا صبغة في الاصفر ترى. حجاج كنت اسمه بالحنة انت. راسك غادي وزهمك لنا. هاي باش صح معك تشيلسي قال. يا زيز. يا وينك يا سيف؟ يا يجا بحذينا شي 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 شي. ظهري وقف. منى عمل له تمثيل. ليه يا ودي ليه؟ انا هيا يا زيز وين؟ ليه يا ودي والله ليه؟ هيا ربي يبارك لك. هيا عشان. يا ودي ما نحب يا عزوز. سبحان الله. ايش عاد؟ هو دخل قبلي برا عملوا تمثيل. خايبة ولا باهيه هاك. ما شنو قلت باش نهز جول. لازم نرقد شوي. برا ارقد ارتياح. ايش رايك فيها إيه؟ هي منا ما تعملش خاطر قصير تعمل كان منا. و ça dépend ال forme راهو معناتها نتاعها هكا انظر هكا محلاه. وريهم هكا. يعمل لي ال forme هذيك هنا. ما هو ابعث له تصويره ولا صوروا مصر كله عمل على نفس ال forme هذيك عشوة. يجي راسي وراسك كيف كيف. شد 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 كيف حالك. لا والولاد ها. شبيك هو؟ عليهم عشان كاويز. سيب علي اعمل دليل. يتنحاو. ليه بريزيل لازمتها انا. اما راهو يحكوا مش normal راه. باش نعملها 3 ايام نعيري من ما زمان. تنجمش تحمل روحك. impossible. تعملها اليوم الصباح في العشية الحكة تتنيك بها. عملتها قبل انت؟ نعرف شكون عملها نحاها في نهار. طلعها في نهار الحمد لله. مش يعملها في العوينة. مخنوقة شوي. ما وصل راد سلم لها. بيعطينا في الاصفر ترى. ضربات اصفر قريب لون شوف شنو. مش مخنوق. ميغالو نيكلو تريسيل بدع بيه يعني. تعمل اعمل كي دليل مع عصباني. برانيك والله وهاما 10 كي ما جيش المسلسل كنتش نعمل حجم الداليمة والله والله والله. ذكر زيزو. باش نخلي كان طرف. والله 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 كان ما جيش المسلسل. تتهور معناها. كان ما جيش مسلسل accident كنتش نعمل اول تريسيت ولا صبغة وبعد كنت نقرع ونخلي داليم. لا نفس المعس ما عادش. الزبي بن يونس نايك rappeur نامي. استنى لو تفرجوا بالنسبة جدية بالله. والله ما هيش منيكة هاك. ما لازم تقص. قول شو اسمه هذاك كان. اي موسكو هو شعره. كبر كبر. شو انا جاي وزيد. والله خردة هاك انا. السبورة. مثال هكي تمشي معاك. هي هكا خير. هاي صحيح. ارثور. اما لازمك تقص. يا تنقل وينك فين حبة وتانيك بدي روح. يعطيه التصويرة هذه تاينيك روح. هي ما تبعثتش واحد يبعث. يا كوبا ما تبعثتش انت يعني. الله فرج بن يونس بعث لينا غالي خرج زبي. زي هي ياسر هذه. يا يا لنمي ما هنا. ينجمش يعمل شعر تكون شعر طويل. ليه الزبي هناك تخلي نعمل هكا راسي هناك تحب بابا ما عادش يقبلني في الدار. عمك محمد يطرد. ليه يا ولدي؟ يا كوبا اللي يعني تبعث فيه غلط غلط ما يمشيوش قاعدين. تنجم تعملوا تصوير عزيز بالشات وبالكاميرا هذيك. تنجم تعملها. هاي هاي. جربها بالكاميرا هذيك نتاع extension. هذيك ما ينفع. بن يونس صورت. تي حاسير وربي يعمل دليل خويا. خويا تدخل، السلام عليكم. ربي يعمل دليل، ربي يعمل دليل. الزب يميل ذالي ما حضروش المراية باش نكرس تا. بلي شو هذاك كيفاش عملها هذه؟ شنو؟ ني ني. لا لا. انا قبل حبيت نعملها. الزبي نايك تقول مالو جوستو ناي. ما عندوش شعر. تفرج يا عزو. ليه؟ صح. ما عندوش شعر. ولا تقول جوست. والله تقول شعر جوستو. على جنب ما عندكش. صحيح. بون يزيدوك دي زيكستونسيون. يدي وين باش ما وين يوحلوا تزيد؟ لي زيكستانسيون؟ وين باش يوحلوا؟ زادوا لك شعر. وقت. ليه يا ودي مانيش نتاوي. ايه 6 سوايع راه. شو السوايع؟ الخدمة الكل معناها تقدر باتش. فلوق فلوق. بلوج يرين. تي ربي يعمل دليل. يزيدوا يوم ما شاء الله. قال حاجة تسويع وما يقدوا فيها. ما بدك معاه. بين.